السلام عليكم الإخوان، معكم بروفيسور تريدر. هذا الأسبوع كان فعلا تجربة زوينة بالنسبة ليا. علاش؟ حيت صراحة الأسبوع اللي فات كنت خديت واحد challenge في prop firm ديال شركة التمويل، وبديتو صراحة ب ناقص 2%، يعني خسرت 2% في أول les trades ديالي، ولكن صراحة من الانضباط والاستمرارية وزائد الصبر زائد الاستراتيجية ديالي تقت فيها، قدرت من ناقص 2% زائد 6%. وهادشي كيبين للدراري بلي اهم حاجة في التداول ماشي الربح السريع، ولكن الاستمرارية واداره المخاطر الدراري. يعني في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم كيفاش مشى الاسبوع وشنو الحوايج اللي تعلمت. Okay، بقاو معايا الدراري. Okay الخوت، هادو هما les trades اللي خديت هاد السيمانه. كانت trade loss، كان trade win، trade break even و trade win. So انا دري غنمسح هادشي كامل ياك، غادي نشرح لكم step by step هاد الدخلات كاملين كيفاش دخلتهم كيفاش رجعت. Okay، غنبداو من daily. دري هاد الفيديو يقدر يكون طويل شوية mais راه فيه value، يعني خاصكم دري تصبروا باش تستافدوا. Okay، اول حاجة الدراري كنا في هاد ال candle هادي ديال Friday اللي شفنا بلي price ديالنا كان خدا لينا واحد ال buy stop. Okay، يعني ملي خدينا buy stop انا شنو شفت؟ بلي بما ان price déjà خدا لينا هاد ال short term لهنايا، so باغي يطارگيت لينا، هاد ال buy side liquidity كاين فوق. Okay صافي، داكشي درت انايا، خرجت من ال daily مشيت لل 4 hour، مشيت لل 4، ما غاديش الدراري backtest انا، mais نشرح لكم، صبروا معايا الدراري. Okay، مشيت لل 4 hour الدراري، شنو لقيت؟ لقيت بلي price كري لي واحد ال fair value gap في ال daily، في 4 hour، هو اللي اعتمدت عليه باش ندخل ال buy ديالي. Mais انا نقول لكم كيفاش دخلت ال buy ونقول لكم علاش خسرت في هاد ال buy. Okay، جيت 1 hour، 4 hour الدراري كان price كري ليا واحد swing اللي هو كنتسناه باش ندخل منه entrée ديالي، كنتسنى ال price يجي يضربو مورا ندخل buy limit. Okay، بحال هكا. Price شنو دار؟ هبط دخلني عطاني شوية profit، mais موراها عكس عليا خرجني SL. Voilà SL. علاش خرجت SL؟ Okay، انا دري صراحة في هاد اول trade كنت متحمس بزاف وبغيت ندخل، فهمتي، اي trade، يعني كنت زربان ما كنتش منضبط اكثر، حيتاش كنت باغي غير نفاليدي ال phase 1. Okay، so ال plan اللي وقع هو انا شنو كنقول ديما، هاد القاعدة ديالي كنقول une fois يضرب لي واحد swing high دائما خاصني ما ندخلش في ال premium، ديما ندخل في ال discount. Okay، يعني هذا هو ال discount ديالي، يعني الا بغيت نقلب على ال buy خصني نقلب في ال discount ماشي premium. So انا دخلت buy هنايا بال discount، يعني دخلت في premium، so كان هذا خطا درتو، mais الحمد لله حنا راه كازا شوية راه كنتعلموا الاخطاء ديالنا، l'essentiel هو تجونالي الخطا ديالك والمرة الجاية ما تعاودش ديرو. Okay voilà. Mais مورا الدراري من ضرب ليا SL عرفت بلي price غادي قاصد ليا this، قاصد لي this discount. Okay voilà صافي، هادي كانت شي trade الاولانية. المهم ها هي ال result ديالها. Okay نمشيو next day. Okay الدراري، بما ان ال price ديال خدا لينا هاد ال buy stop موراها reject، دار لينا هاد ال candle down close candle اللي كبيرة بزاف، اللي بغات تبين لينا بلي price ما باغيش يطلع، باغي يهبط يسيكل liquidity. علاش؟ باش سد لينا potential ديال fair value gap، so ما باغيش يكري لينا واحد fair value gap باش نكملو مع up. So واش باغي يدير؟ باغي يطارگيتي liquidity مورا ديك الساعة نقدرو نكملو up. Nice. انايا شنو شفت؟ ملي شفت candle ستات لي بحال هكا، اللي قلت high probability غنطارگيتيو this low، هو اول target، موراها this low ال target الكبير. So واش درت؟ دخلت 4 hour. Voilà لقيت ال price كري لي واحد fair value gap و normalement as breakaway. Mais شديتو بحال هكا. Okay، شنو قلت؟ مورا ال price هبط ضرب ليا sell stop، ما عطانيش l'entrée ديالي. شنو قلت؟ قلت so بما انه price خدا liquidity، انا غنشد نفس concept، مغاديش ندير نفس الخطا ديال هنايا. انا غندير نفس concept اللي وريتكم، غنشد من ال high ل low، يعني غنشد ال discount ديالي اللي هو غنقلب ليه هاد ال sell. Okay، ما نحاولش ندخل شي بلاصه هنايا. Voilà، داكشي اللي درت الدراري. Une fois شديت ال discount ديالي، صافي، مورا دخلت 1 hour. 1 hour كان عندي هادي باقا عندي، كان عندي هنا fair value gap في السوايع، يعني okay، يعني هو اللي كنقلب منو على ال sell، زائد كان عندنا discount. Voilà، شنو كان خاصني؟ كان خاصني غير swing غنقلب منو على ال sell. داكشي اللي وقع الدراري، price طلع خدا ليا هاد liquidity اللي هنايا، خدا ليا هاد liquidity، موراها اش كري ليا؟ كري ليا another swing. Voilà، اللي هو هذا. صراحة انا ما دخلتش ب limit حيت كان عندي واحد التردد. علاش؟ حيت price déjà خدا ليا هاد liquidity، so فهمتي، كان عندي شويه الشك. Mais ملي كيكون عندي شويه الشك اش كندير؟ كندخلش، كنبقى في 1 hour وكندير ال confirmation ديالي، كنتسنى confirmation. شنو هي confirmation؟ يا soit CISD soit inversions. Okay، voilà، la price خدا ليا liquidity touch ال sweep، يعني سد بال wick، يعني بين لينا بلي high probable price غادي يكمل lower. Okay، انا بين ليا الفكره اللي كانت عندي في الاول. Okay، تسنيت هاد ال candle حتى 16، هاد ال candle هادي حتى 16 على CISD ديالنا، صافي. موراها جيت une fois 16، حطيت l'entrée ديالي هنايا SL في هاد ال high هذا، حيت هاد ال high safe، no need ال price يرجع ليه. Okay، TP كان 1 to 2 risk reward. هادي الدراري الدخل اللي كانت، وهاد الدخله نفسها اللي شرحت لكم في الفيديو اللي فات، la stratégie باش كنخدم، نفس concept اللي شرحت لكم ها هو خديتو في هاد السيمانه قدامكم الدراري. Okay، voilà ال result ديال ال trade ها هي الدراري هنايا. Okay، نكمل. هذا كان Tuesday، ندوزو next day اللي هو Wednesday. Voilà، Wednesday دراري كنشوفو باللي déjà ال price كان هبط لينا خدينا هاد liquidity كازا short term، يعني short term ديال ال time frame كبير. اش عندنا؟ هذا هو ال intermediate ديالنا، يعني الا ال price جا ليه غنقلبو ال trend. Okay، voilà، une fois reject لي بعد ال candle، عرفت بلي high probability ال price صافي خدا short term، يعني هذا يكون هو intermediate ديالنا جديد ان شاء الله. مورا نكملو up هاد ال buy stop، يعني صافي قلت هذا اول target ديالها يكون هو هاد ال buy stop هذا. شي درت؟ دخلت ال 4 hour، نصحت لكم الدراري في ال plan ديال ال market structure، يعني دابا انا خدام بال market structure. Okay، هو ال short term هو price كي intermediate، يعني كنتسنى واحد ال short term باش يتكونفيرمي هاد intermediate الدراري، يعني هكا كنتريدي بال market structure اللي هو شرحت لكم في الفيديو. المهم هاد الفيديو هو تلقاوه الفوق. Okay، so شتيش ال 4 hour ديالي، 4 hour FVG، باش نقلب منو price يجي تارجيتي تاتشي فيه، ومورا نكملو up حتى هاد ال buy stop. So شنو وقع الدراري؟ ال price المهم ندخلو 1 hour، ها هو ال swing ديالي كنتسنى منو l'entrée. Okay، كما كتشوفوا الدراري اكبر شمشاشيه ديال ال price ما جاش، دخلنا في l'entrée يعني شي 2 pip مع 1 pip، مورا price طلع. Voilà، شنو وقع الدراري هنايا؟ كي جينا ال benchmark ديال EURUSD لقاو price déjà دار لينا واحد SMT. Okay، يعني price خدينا دار لينا turtle soup، الاورو ما درتش turtle soup، so هذاك تسمى SMT. مورا انا شنو قلت؟ بما ان ال price ما دخلنيش هنا، انا غنتسنى confirmation. شنو هي confirmation؟ هي CISD. SMT، okay، CSD. شنو تسنيت الدراري؟ بما ان price شو طلع خدا لي هاد ال high، كلوزا بال body، يعني هادي كانت واحد ال confirmation لي زوينة بزاف بلي price باغي يكمل up. جيت حطيت l'entrée ديالي هنايا، حطيت ال SL في ال breakaway، ولكن صراحة دراري ما دخلتش النيشان مع هاد ال candle، دخلت مع ال fair value area، okay، حطيت فيها ال limit بحال هكا. هادي كانت l'entrée ديالي، درت 1 to 2، okay. شنو وقع دراري هنايا؟ normalement دراري هنايا ال price كان دار ال move ديالو، يعني مبقاش عندو جهد باش يزيد يطلع مازال، okay، ياك؟ يعني شنو خاص يوقع؟ تبقى واحد another retracement موراها باش نقدرو نكملو في ال up. المهم انايا حطيت ال break even ديالي، قلت الى price كان يطلع راه خاصو يطلع ليا من هاد ال fair value gap، okay، صافي درت ال break even. price ما احترمش هاد ال fair value gap 1 hour، هبط خدا ليا ال break even ديالي. une fois خدا لي break even، شنو قلت؟ قلت ال price mais ما قادش يطلع من هنا، يعني باغي يهبط ليا هاد ال fair value area اللي هنايا. المهم الدراري هاي ال trade ها هي ال résultat ديالها، خرج break even. Okay الدراري نجيو next day. Voilà الدراري كيما شفتو ال price مني دار لينا هاد ال up close candle، يعني شنو بغا يبين لينا؟ بلي بغا يبين لينا بلي عندنا price open low high close. علاش؟ باش نطاركاتيو هاد ال buy stop. Okay voilà داكشي اللي تسنيت انايا. دخلت ل 4 hour عاوتاني، درت نفس ال concept، شديت discount and premium. علاش؟ حيت ال price خدا ليا واحد ال swing لي قوي اللي هو intermediate ديالنا في 1 hour. نفس ال concept ديال الدراري، درت في هاد الدخلة درتو في هاد الدخلة، صافي لقيت بيه discount في overlapping مع هاد ال fair value gap and fair value area. جيت ل 1 hour. Voilà ملي جيت ل 1 hour درت شنو لقيت؟ لقيت بلي price كري لي واحد beautiful swing low اللي جا overlap مع هاد Asia range، يعني كيقول لي بلي price انا غنجي سويبي في نيويورك وغنطلع. Okay انا une fois شديت هاد une fois بات ليا ال swing، حطيت limit ديالي ما غمضت عيني وحطيت limit في ال fair value area هنايا. Stop loss كان في هاد ال low، TP كان 1 to 2. هادي كانت beautiful trade، هادي A plus setup بالنسبة ليا الدراري. كان فيها discount، كانت فيها fair value gap في 4 السوايع، كانت فيها واحد ال swing اللي جا في اسيا، يعني كانت واحد A plus setup. صراحة الحاجة الوحيدة اللي ندمت عليها هي ما دخلتش 2%، دخلت غير 1%، mais ماشي مشكل، l'essentiel هو دخلنا احترمنا ال méthode ديالنا. Okay voilà هادي الدراري ال trade اللي دخلنا اليوم، كانت نيت اليوم Friday. So هاي ال result ديالها. Okay voilà كانوا هادو من les trades الدراري، خدينا جوج TP، 1 stop loss، 1 break even، يعني خرجنا الدراري بواحد plus 6%، حيت ال trade دخلتها ب 2% و ال trade دخلتها ب 1%، يعني دخلت هادي ال trade 4% و هادي دخلتها ب 2% و 1%، يعني إذا عطاتني 4 عطاتني 4% و هادي عطاتني 2% اللي هي 6% total. Okay زائد انا خاسر هنايا، خاسر هنا 2%، خاسر هنا 1% وخاسر واحد قبل عشرين 1% هنايا، يعني خرج 4% في هاد السيمانة الدراري. Okay نقدر ندير لكم واحد لقطة خفيفة ظريفة، واحد ال forecast للسيمانة الجاية. Okay نجيو. Okay دراري الى ال candle ستات لينا بحال هكا، يعني راه واحد ال high probability price target لينا هاد ال buy stop، يعني غندخلو 4 hour باش نتسناو price يكري واحد 4 hour وغنجيو غندخلو معاه up من هنايا نطارغيتيو هاد ال buy stop. هاي دراري trade فابور الدراري. Okay يعني بما ان price خدا ليا buy stop، غنجي عاوتاني ندير نفس concept discount and premium، الا حب هذا price يرجع ليا discount موراها نقلب على ال up. Okay الدراري. ايوا هاد الدراري كانت هي النتيجة ديال الاسبوع، من ناقص 2% حتى plus 4%. هادشي كيوري لينا ان الالتزام بالخطة من المفاتيح ديال النجاح في التداول، ماشي العشوائية الدراري. اذا عجبكم المحتوى، متنساوش تدعموا القناة ب like، subscribe، وباش تبقاو ديما معايا في هذه الرحلة. نشوفكم ان شاء الله في الاسبوع الجاي مع نتائج جديدة وتجارب اخرى ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم.